مساء الخير. شايفين القطقوطه اللي ورايا دي بوسي، كائن جميل بيحب اللعب والنوم زي ما انتم شايفين، وهي نايمه دلوقتي على شنطتها اللي هي بتحب تنام على الشنطه تعمل كده. ده كلام كلمتين جد. هنبطل عنصر على بعض امتى؟ بجد والله. في فيديو وصلني عن بنت عاشت 10 سنين في كندا وعاشت سنه في مصر لحد دلوقتي، بتواجه عنصريه على المايو الشرعي اللي هي بتحاول تنزل البسين بيه وبتعيط. ناس قالت دي افوره، ناس قالت ما انت ممكن تروح اي بسين تاني اللي حايشك ومحدش ضربك على ايدك وقال لك تيجي الكومباوند ده او الاوتيل ده بلا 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 بلا. كل ده كلام جميل، كل ده كلام مش جميل، هو زي زفت، زي الخرا. عشان ابقى صريح معاكم، العنصريه دي على قد ما هي مش شبه خالص العنصريه اللي كان بيتعرض لها السود في الثلاثينات في امريكا، بس هي عنصريه برضو ولازم نتعامل معاها، لان هي فعلا فعل قميء وقذر ان اوتيل يفرضوا على او كومباوند يفرضوا على المرتدين اللي قاعدين عنده. ملهاش اي علاقه بالفلح، ملهاش اي علاقه بالثقافه، هي ليها علاقه بمظهر. والاوتيل فاكر كده ان هو هيبقى شكله قدام حلو، شكله حلو قدام الغرب. بالعكس، لما الغرب يجوا ويلاقوا ان كل الناس هناك شبههم they will not feel at home، they will feel ان ايجيبت ناقصها حاجه، they will feel انه الاوتيل ده فيك، بيحاول يتصنع حاجه هو مش عاملها. وانا متفاهم ان الاوتيل بيبقى فاكر نفسه كده بيجيب فلوس اكتر، لكن ده مش احنا، مش دي مصر. حتى لو حاولت على قد ما تقدر ان انت تخلي شكلك حلو كاوتيل قدام الاجانب، بالعكس انت بتخلي شكلك قدام المصريين وحش. ليه بقى كل حاجه؟ عشان عقده الخواجه، ان احنا نرضي الخواجه، نرضي الراجل الابيض، نرضي الراجل الغربي. انتوا العنصريه دي بتعجبكم بس لما تستخدموها على الناس التانيه. انا مش بكونفيوز الناس مع بعض، انا بس بقول دلوقتي الناس اللي مؤيده للاوتيل، لحركات الاوتيل، ان هو يفصل بين المحجبات وغير المحجبات عشان اصل المحجبات شكلهم غير حضاري، اللي راضي على الحركه دي هو راضي على الحركه دي عشان هو عنده عنصريه او عنده زي حريه تعبير هو بيستخدمها عشان يعنصر على خلق اللي حواليه. ورغم كده الناس برضو بتقعد على السوشيال ميديا وتشتم بعض وتهزق بعض، وكله بيتكلم من ورا شاشه، وشيء جميل جدا الحقيقه، شيء يعني مقزز. كلمتين جد، الناس اللي واقفه ورا شاشه وبتستخدم المنبر بتاعها عشان تتكلم في السوشيال ميديا على ناس تانية وتقعد تقول لا اصل البنت اللي بتعيط دي جايه تتشهر، اصل البنت اللي بتعيط دي اوفر ودراماتيك، وايه القرف اللي انت عاملاه في نفسك ده، وايه الحجاب النص نص اللي انت لابساه ده. بص، سهل قوي قوي ان انت تعلق، سهل قوي ان انت تبقى رجوز، سهل قوي ان انت تبقى محلل سياسي محنك، ولا انا بكره الكلمه دي. سهل قوي ان انت تستخدم رايك الشخصي في ان انت تبقى جادجمنتال، تحكم على كل اللي حواليك. عارف ايه اللي صعب؟ ان انت تبطل الخرا اللي انت بتعمله ده وتفكر فعلا، طب ايه اللي يخليني احس ان انا عايش في مصر؟ اكيد مش ان انا يبقى في اوتيل في بلدي بيعنصر ضدي كمواطن او بيعنصر على المواطنين اللي زيي المصريين عشان يرضي الاجانب. ليه الكونكلوجن ده ما دخلش دماغك؟ يعني ليه انت عندك الكونكلوجن على طول انه لا اصل ما انت لما مش عاجبك تروحي بسنتري؟ يا اخي ليه؟ كفايه بقى. ده السبب ان انا ما عنديش سوشيال ميديا اليومين دول، عشان بقيتوا اشخاص مقرفين الحقيقه. بص، هتعمل اللي انت عايزه وهتفضل تعلق وهتقول لا، بص هتتعامل على انه موت المؤلف، هتتعامل على انه فن نسبي، لكن في حقيقه الامر احنا مش في مصفوفه، احنا في حياه حقيقيه، وكلامك ده له عواقب. لو انت كذاب انا اقدر ببساطه شديده جدا اقول لك لا، اللي انت بتقوله ده غلط، اللي حصل انه كذا كذا كذا، واثبت لك حتى بالصور لو عايز. فسهل جدا انت تتعلق، وسهل جدا انت تسبيكيوليت كأن اللي قدامك ده فن ونسبي، مش ان ده بيحصل بجد. حاول تسمع الناس اللي بتتكلم، حاول ما تعلقش عليهم اوت رايت اوف ذا بات. مش اول حاجه تلجأ لها ان انت تبقى رجوز وتأرجز وتعلق وتتريق كأن انت كوميديان، وسهل ان انت يعني انت عندك بتستخدم قدراتك الفكاهيه في ان انت تتريق على الناس اللي حواليك. ما تستخدمها في حاجه بناءه اكتر بدل القرف اللي انت بتعمله ده. احنا معاملتنا بقت خرا قوي مع بعض. يا ريت نتعلم اللي بيحصل ده ونبتدي نحارب حاجه اسوأ بكتير من اللي احنا فيه ده، العنصريه. بدل ما نقعد نحارب بعض، نواجه قدراتنا ان نحارب حاجه سيئه. سهل جدا ان تتعلق، صعب جدا ان تعمل الصح. شكرا جدا لفرجتكم على الفيديو ده، وان شاء الله هحاول افكر لكم في فيديو جديد يكون ورا فكره اكتر من كده. انا بس قلت اطلع الكلام اللي عندي. شكرا جدا، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.